ثم بعد ذلك يتخذ المصلي السترة، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها. والسترة إخواني وأخواتي مثل هذه الشيء المرتفع. بالنسبة للسترة لا يلزم أن يكون مثل هذا، مثلا يجعل المصلي الجدار سترة، السارية سترة، السرير سترة مثلا في البيت. في المساجد ما ينبغي أن الإنسان ينقل السترة بيده، وإنما يصلي إلى جدار، يصلي إلى سارية، يصلي إلى هذا الذي يسمى الكرسي أو حامل المصحف مثلا، يصلي إلى ظهور الرجال كما كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وبالمناسبة السترة حكمها سنة في قول جماهير أهل العلم، صحيح ذهب بعض العلماء إلى وجوبها، لكن الراجح بأنها سنة. وما ينبغي للإنسان أن يتساهل في اتخاذ السترة، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما صلى إلا إلى سترة. ثبت عنه في حالة واحدة في منى أنه صلى إلى غير جدار كما قال ابن عباس. ولذلك لا ينبغي للإنسان أن يتساهل في السترة، والسترة يدنو منها. والسترة تبدأ من أصابع الرجل إلى محل السجود، وهي 3 أذرع، هذا يسمى الذراع، 3 أذرع إلى محل السجود. بارك الله فيكم. فلا تتساهلوا في اتخاذ السترة. وهذه رسالة لإخواني وأخواتي لا سيما النساء في البيوت، حيث أن المعتاد عندهن أنهن يصلين إلى غير السترة. لا، يتخذ الإنسان سترة اتباعا لهدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم.